السلام عليكم، مرحبا بكم في حصة جديدة في الشأن متاعنا علم الفلكي. باهي، في السيونس متاع اليوم إن شاء الله موجه لتلاميذ سنة التاسعة أساسي. باهي، الأوبجيكتيف متاعنا معناتها الهدف من الحصة متاع اليوم هو باش نخدمو تمرين يخص المعادلات والمتراجحات. إن شاء الله بارتي باش تقراوها في التريمستر الثالث، معناتها في الثلاثي الثالث. نقرأ مع بعضنا التمرين. ليكن إكس وإيكغيك عددان حقيقيان حيث إكس تنتمي للمجال ناقص 3 وناقص 1 وإيكغيك أكبر أو يساوي من 2 وأصغر أو يساوي من 5. أوجد حصر لكل من إكس مع إيكغيك ناقص إكس و إكس ناقص إيكغيك. نبدأ في الإصلاح متاعنا. قال لي أوجد حصر لكل من إكس وإيكغيك. نعلم أن إيكغيك أكبر من 2، أكبر أو يساوي 2، أصغر أو يساوي من 5. وإكس وين؟ الإكس في المجال ناقص 3 ناقص 1. ماذا يعني هذا؟ إكس في المجال ناقص 3 ناقص 1. كأننا نعمل مستقيم مدرج مثلا. مش معناتها إكس ناقص 3 ناقص 1، معناتها الإكس مثال أو صفر. وهذه 1. أنا حاجتي بناقص 1 ناقص 2 نطول وهذه ناقص 3. الإكس في المجال ناقص 3 ناقص 1. كيقول لي مثل هو ارسموا عليه نمثل المجال متاعي على المستقيم هذا. نعمل هكا. يقول لي مثلوا على المستقيم الدارجة هاكا مغلق. قريت وأنا باش نعملو مغلق. هذا المجال متاعنا ناقص 3 ناقص 1. معناتها الإكس لهنا، معناتها الإكس أكبر من ناقص 3 وأصغر من ناقص 1. جيست هذه باش نفسرلكم بها خاطر أنا معملتش كورة على يعني إكس تنتمي للمجال ناقص 3 ناقص 1. معناتها إكس أكبر أو يساوي من ناقص 3 أصغر أو يساوي من ناقص 1. ونعلم أن الإيكغيك متاعنا، نعرفو أن الإيكغيك متاعنا بين 2 و 5. أنا نحب نحصر إكس مع إيكغيك. إذا إكس مع إيكغيك نجمع ناقص 1 مع 5. باش نعمل إكس مع إيكغيك هاكا ولا باش نعمل ناقص 1 مع 5 ناقص 3 مع 2 ناقص 1 مع 5. هذه ناقص 1 زائد 5. وعلى اليسار ناقص 3 مع 2. وبالتالي إكس مع إيكغيك أصغر. ناقص 1 مع 5 هي 4 وناقص 3 مع 2 هي ناقص 1. وهكا لقيت حصر الإكس مع إيكغيك. بعد قال لي وناقص إكس، يلزمني نلقى حصر الناقص إكس. باهي، نعلم أن إكس في المجال ناقص 3 ناقص 1. يعني إكس أكبر أو يساوي من ناقص 3 وأصغر أو يساوي من ناقص 1. باهي، أنا حاجتي بناقص إكس. هنا باش نضرب في ناقص 1 في الوسط وعلى اليسار وعلى اليمين. القاعدة تقول إني كي نضرب في عدد سالب العلامة تتبدل تتغير. نجي لهنا ونضرب في ناقص 1 وهنا في ناقص 1 وهنا في ناقص 1. ناقص 1 ضارب ناقص 1 ضرب ناقص 1 ضرب. بما أني ضربت في عدد سالب العلامة المكان متاعها يتغير. تولي هاك
كيف كيف راهو نجم نبدل البلاصة متاع العداد، مثال هذوما نجيبهم لهنا وهذا نجيبو لهنا كيف كيف. باهي لهنا ناقص واحد ضارب ناقص ثلاثة قاعدة، معناتها كي نضرب عدد سالب العلامة تتقلب، وهنا ناقص واحد في إكس باش ضربت في ناقص واحد باش تحصل على ناقص إكس، وهنا ناقص واحد ضارب ناقص واحد، وهنا إذا أتحصل على حصل ناقص إكس، ناقص إكس أصغر ناقص واحد ضرب ناقص ثلاثة هو ثلاثة، ناقص واحد ضرب ناقص واحد هو واحد. هنا نكتب يعني كيف كيف هنا يعني لأن تحصلت نقول إذا ولا ومنه، إذا حصلت على حصر ناقص إكس، إذا ناقص إكس أصغر من ثلاثة وأكبر من واحد. باهي اللي بعده قال لي إكس ناقص إيكغيك، هنا باش نعمل حصر الإكس ناقص إيكغيك. باهي ملاحظة مهمة، فما برشا كلام دايرت يقول لك نعلم أن إكس أكبر من ناقص ثلاثة أصغر من ناقص واحد، ونعلم أن إيكغيك أكبر من اثنين وأصغر من خمسة. ديريكت إكس إلا إيكغيك يعمل هكا، إكس إلا إيكغيك ويطرح يعمل لك إلا واحد إلا خمسة، خاطر عمل إكس إيكغيك يعمل لك هنا إلا ثلاثة إلا اثنين. ردوا بالكم هذا غلط خطأ، معناتها ردوا بالكم دونجورو، ردوا بالكم ما نعملهاش هكا. شوفوا كيفاش نكتب، ريتك إكس ناقص إيكغيك، إكس ناقص إيكغيك نجم نكتبها هكا، إكس مع بين قوسين لهذه ناقص إيكغيك، يلزمني نعمل حصر الناقص إيكغيك وبعد نعمل إكس مع ناقص إيكغيك. باهي نعلم أن إيكغيك أكبر من اثنين أصغر من خمسة، إذا ناقص إيكغيك وريتكم عبارة ضربت في إلا واحد، كي نضرب في إلا واحد نبدل البلايص تولي ناقص خمسة لهنا، خاطر كي نضرب في عدد سالب ولا نعمل المقلوب البلايص يتبدل، لهنا تولي ناقص اثنين. أوجدت حصر الناقص إيكغيك، ونعلم أن إكس ونعلم أن إكس أكبر من ناقص ثلاثة، أكبر أو يساوي، لأن المجال مغلق، كان تلاحظوا لهنا المجال متاعنا يكون مغلق. باهي وأصغر من ناقص واحد، أصغر من ناقص واحد، وبالتالي إكس مع ناقص إيكغيك نجي نعمل إكس مع هيك مع ناقص إيكغيك ونعمل ناقص واحد مع ناقص اثنين وناقص ثلاثة مع ناقص خمسة، هوني إكس مع ناقص إيكغيك اللي هي إكس ناقص إيكغيك أكبر من ناقص ثلاثة مع ناقص خمسة، نحط أقواس لخاطر عدد سالب نعم نحطو بين قوسين، وأصغر من ناقص اثنين مع ناقص واحد. باهي ناقص ثلاثة مع ناقص خمسة نكتب يعني ناقص ثلاثة مع ناقص خمسة هي ناقص ثمانية، وبالتالي إكس ناقص إيكغيك أصغر من ناقص ثلاثة وأكبر من ناقص ثمانية، وهكا نكون جاوبت عملت حصر الإكس ناقص إيكغيك. السؤال ب اشنو قال؟ بين أن إكس ضرب إيكغيك تنتمي للمجال المغلق ناقص 15 ناقص 2. ب
نحب نبين إن إكس ضرب إيكغيك في المجال المغلق ناقص 15 ناقص 2 عليه إكس ضرب إيكغيك السباس هذا هو في إكس ضرب إيكغيك نحب نبينها تنتمي للمجال ناقص 15 ناقص 2. ماذا يعني هذا؟ نعلم أن إكس أكبر من ناقص 3 أصغر من ناقص 1. ماذا يعني؟ لحظة سامحوني، والإيكغيك متاعي باش نكتبها هنا الإيكغيك نقولكم عليها، والإيكغيك بين 2 و 5. فما برشا يغلط حاجته بحصر الإكس في إيكغيك يعمل إكس في إيكغيك ناقص 1 في 5 وناقص 3 في 2. لا غلط، رد بالك، يلزم هذوما باش نعمل حصر وباش نعمل جذاء ضرب حصر الإكس ضرب إيكغيك يلزم الطرفي المجال معناتها الطرفي هذه يكونوا موجبين، معناتها لي زيكستريميتي هذوما يكون كلهم موجبين، هذه موجب هذه موجبة، يعني باش يلزم هذه يكون موجب في الضربة، وهذه تكون موجب وهذه تكون موجبة وهذه تكون موجبة. تو الإيكغيك ما عنديش معاه مشكل خاطر اثنين موجبة في الضرب يلزم هذوما يكونوا موجبين، لي زيكستريميتي نقولوا احنا أطراف المجال متاعي هذوما، هذه تكون موجب وهذه تكون موجب وهذه تكون موجب وهذه تكون، يلزم هذوما يكونوا موجبين باش نضرب. هذه ناقص 1 وهذه ناقص 3 مقلقة، يلزم نرجعهم موجبين، نضرب في ناقص 1 عبارة باش نضرب في ناقص 1، ناقص 1 في الإكس ناقص إكس، كي نضرب في الناقص في عدد سالب يتبدل، ناقص 1 في ناقص 1 والواحد تولي لهنا، ناقص 1 في ناقص 3 3 تولي له، هكا رجعتهم موجبين. ريتو كيفاش ولاو موجبين، تو عند الحق اني نضرب يلزم يكونوا موجبين، هذه مع 5 وهكا ناقص إكس إيكغيك باش تولي أصغر من 5 ضرب 3 اللي هي 15 1 ضرب 2 2. أما أنا حاجتي بنكادرمون نحب حصر، حاجتي باش نعمل حصر الإكس ضرب إيكغيك، عاود نضرب في إلا واحد مرة أخرى، كي نضرب في إلا واحد لهنا تولي إكس إيكغيك، خاطر ضربت في إلا واحد، ضربت في إلا واحد تولي إلا 15 لهنا وتولي إلا 2 لهنا، وهكا جيت لهنا جاي نكتب يعني ونعلم أن إيكغيك، أني أعلم أن إيكغيك بين ومنه، ولهنا نقول إذا، وبالتالي إكس إيكغيك تنتمي للمجال. بون بلا جيست لحظة، لهنا رانا عبارة، هذه عبارة ضربت في ناقص 1، ضربت في عدد سالب يتبدلوا بالعكس، ريت ما ضربت في ناقص 1 ضربت منه باش تحصلت على هذه ضربت في عدد سالب، دونك هذه تولي لنا 15 ناقص 15 وهذه تولي لهنا تولي ناقص 2، كي نضرب في عدد سالب نبدل البلايص، وبالتالي بينت انه اكس إيكغيك في المجال ناقص 15 ناقص 2، وهكا نكون جاوبت على الباء. لتكون العبارة سي تساوي 3 إكس مع 4 على إكس إلا 1، قد يبين أن إكس ناقص 1 مخالف للصفر. إن شاء الله في الحصة القادمة نكمل نجاوب لكم على السؤال هذاك. إن شاء الله تكون عجبتكم الحصة، متنساوش تعملوا أبوني. قبل كل شيء نسيت ما قدمت لكم مشروع حياة من مسلاتي أستاذ الرياضيات. كان عجبكم الفيديو خلوا كومنتير، وحاجة ما كنتوش فاهمين اكتبوها في الكومنتير. إلى اللقاء في حصة أخرى.